كلهم اختارهم كلهم. كتير عليك يا وحش. انا عايز الليله ابقى شهريار، كل النسوان اللي في البيت ده بتوعي، يدلعوني ويظبطوني لحد ما اشبع. ده انا هعمل لك ليله ما اتعملتش قبل كده، بس انت وريني جمالك وانا هبسطك. ده انا هوريك ليله محموحي. يلا يا بنات، ابراهيم باشا عايز ينبسط. انا بقول كل الكلام ده لان احنا برضو داخلين على رمضان، وبرضو الدراما في رمضان هتبص تلاقي بقى العري والرقص. انتوا فاكرين الدراما السنه اللي فاتت؟ هوريكم لقطتين ثلاثه من دراما السنه اللي فاتت عشان تعرفوا لما بقول خدوا بالكم يا جماعه احنا بنكلم مين وفي انهي توقيتات تتذاع الحاجات دي، وان ده بيخدم التطرف. ما تضحكوش عليا وتقولوا ان انا ضد الفن بقى والابداع. ده مش ابداع، بص كده ده ابداع اللي جاي. انت ايه اتكسفت ولا ايه من كل الحاجات يا والي؟ زعلي حاجه ثانيه يا والي. قول لي بقى، قول لي انا لما اشوف في كل دراما رمضان، وانا قلت الكلام ده السنه اللي فاتت في شهر رمضان، يا جماعه الدراما احنا اتربينا على هامش السيره ومحمد رسول الله وليالي الحلميه والحاجات التحفه اللي كانت بتتذاع في رمضان دي العظيمه اللي ما كانش فيها حتى كتف عريان لا مؤاخذه. انت النهارده جايب لي اوض نوم، رقص بقمصان نوم، سراير، يعني زي اللي جاي ده. انتوا بتخبطوني في مصطفى شعبان ولا ايه؟ يعني ما لقيتش لقطه اللي بتاعت مصطفى؟ طيب ماشي، مصطفى زميل دفعه. لا مش دي، طب هي دي بس؟ لا اديني حاجه ثانيه معلش عشان اعرف اتكلم. يعني انا النهارده سراير وبيوت دعاره وناس بتقلع في الحمامات والصوفه مش عارف بتعمل ايه والحاجات دي. يعني مثلا ايه، انا عايز اسال سؤال، هل انا من الفن والابداع ان انا المشهد اللي جاي ده يبقى موجود في رمضان اللي جاي؟ شوفوه كده. كلهم اختارهم كلهم. كتير عليك يا وحش. انا عايز الليله ابقى شهريار، كل النسوان اللي في البيت ده بتوعي، يدلعوني ويظبطوني لحد ما اشبع. ده انا هعمل لك ليله ما اتعملتش قبل كده، بس انت وريني جمالك وانا هبسطك. ده انا هوريك ليله محموحي. يلا يا بنات، ابراهيم باشا عايز ينبسط. انا عشان ما حدش من لانه الحلقه اللي قبل اللي فاتت في فنانين كتير زعلوا مني وقالوا لي انت بتتريق على معالجه السينما لرجال الدين. طبعا يعني هو انا مش فاهم، انا عايز افهم. يعني في ناس دلوقتي من حقها تنتقد، في ناس ادبيات كده وبنقرا مقالات بيناقشوا ربنا وبينتقدوا في الدين وكل حاجه، وانت مش عايز تبقى محل نقد. انا بقول في هذا التوقيت النوع ده من طرح الرأس ده بعد الفطار ولا قبل الفطار ولا الحاجات دي خطر جدا. انا بقول من دلوقتي خطر مش على صيامك بس، صيامك ده بينك وبين الله بقى، انت تختار تقفل تتفرج انت حر. يعني ما انت عندك القمر الاوروبي ممكن تتفرج في رمضان برضه، انت حر، ده اختيار شخصي. انا ما بقولش خطر على الاخلاق والصيام فقط، برضه رجال الدين يقولوها، لكن انا بقول دي خطر بقى على مصر. ليه؟ لانه استمرار وجود هذا الاسفاف وهذا المنطق والحاجات اللي ورا بعضها اللي انا عديتها لك دي هتدي وقود كبير جدا للتطرف ان هم يحاربونا اكتر. هنكمل بعد الفاصل.